السلام عليكم أحبابي، معكم شيماء ومع عمران. اليوم إن شاء الله قلاص رائع خيال، هو تاج ليكم، هدية مني ليكم، جميل جدا. يعني بالفواكه تقدروا ديروا أحلى قلاص، أشهى قلاص، جميل جدا. يعني تقدروا تفرحوا به ضيوفكم، تفرحوا به أنفسكم، تفرحوا به وليداتكم بمناسبة النجاح. والله ينجح كل واحد يعني يخدم ويستحق النجاح ان شاء الله. فان شاء الله غادي نبدا كيف ما تشوفوا، راه رائع جدا، لا المذاق ولا المنظر، وفعلا تاج واحد لو كورون يعني اللي هديته لكم، يعني بالصحه والراحه، وما كرهتكمش كاملين تكونوا معايا ونتقاسموا معاكم. فعلا جميل جميل جدا. يعني بالفواكه تقدروا ديروا الكلاص ديالكم. نبداو على بركه الله بلائحه المقادير. تنحتاجو الموز مجمد، الشهديه او الخوخ مجمده، نص لتر من الحليب، ياغورت ديال المونغ، وشونتيي، شوكولا اوريو، وان شاء الله كريم كراميل. غادي نحتاجو ليه السنيده، طحين، والزبده، اي زبده عندكم. على بركه الله غادي نبداو بالصوص كراميل او كريمه الكراميل. غادي نبداو بالسنيده هي الاولى، ونخليوها تكرمل على خاطرها. يعني حنا تنعرفوا السنيدات نخليوها على خاطرها يعني بعافيه مهيله، باش هذاك الكراميل ما يتحرقش لينا ويعطينا هذاك اللون البني اللي حنا معهود علينا بالكراميل. فغادي نبقى نخليه بشويه بشويه حتى يولي ليا اللون ديالو كراميل مارون. جاي المارون طابق، هذاك هو اللون اللي تيبقى اللذه ديالو زوينه، ما يكونش محروق وما يكونش عاوتاني بيض. فمن بعد من داب ليا وتحمر ليا هاد الكراميل البنات، هاد الصوص هادي تتجي رائعه جدا جدا. غادي نخلط في جبانيه الحليب وهذيك المعلقه كبيره ديال الطحين، غادي نخلطهم مزيان. ودابا ندير الزبده، شويه ديال الزبده، اي زبده عندكم، اي زبده عندكم. غادي نخلط هذيك الزبيده مع هاد الزبده، تتعطي هذاك لوغو ديال سالي سكري، يعني تتعطي واحد شويه الملوحه وواحد شويه لذه جميله جدا. فالا عندكم بوغ صاغلي يمكن لكم ديروها، غادي تجي رائعه. فهنا غادي نضيف هذاك الحليب والطحين، ذوبت ملعقه طحين مع جبانيه ديال الحليب، وغادي نخليه. شوفوا البنات، وغادي نزيد نصف كاس ديال الماء. الا بان لكم تقال لكم تزيدوا الماء، ماشي مشكل، تزيدوا الماء. شوفوا البنات، الكراميل ديالي سهل، درتو بالطحين. يعني اي حاجه يمكن لكم تصايبوها نتوما. الكلاص اقتصادي اقتصادي، هديه والله لكل متتبع تتبعني بكل حب وشغف. هديه لكم اصدقائي، يعني رائع رائع هذا الكلاص، يعني لذيذ. يعني نبقى نشكر لكم اليوم، رائع. انا راه بقيت ندير بالبصمه، يعني بانني فرحني وبقيت ان النتيجه جميله. غادي نبدا بالطبقه الاولى اللي غادي نديرها بالخوخ والشهديه جامدين. غادي نزيد عليهم ياغورت ديال المونغ، غادي تجي هاد اللذه تروبيكال، يعني اللذه بحال الهواي، بحال اللذه جميله جدا. غادي نزيد عليه شوي ملعقه كبيره من البودغ ديال الشونتيي، وغادي ندير فيه، ضفت ليه الحليب، يعني نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب في ملعقه كبيره ديال لابودغ فاني في الخوخ. وغادي نطحنو. اللي ما عندوش البنات الهاشوار كاين اللي دايره في مولينكس، انا كنت نديرها في مولينكس. انا ولات الهاشوار تتسهل عليا، يعني حاطاه حدايا ما ومتيسعه شي شويه. يعني صافي غادي نبقى نطرب فيه، نطلعو، غادي يولي واحد الكريم سائل اللي هو الطبقه الاولى ديالي ان شاء الله في الكلاص. هانتوما شوفوا داك الحبيبات ديال القشور ديال الشهديه وداك الشيء جا رائع، جا رائع. واحد اللذه تروبيكال زوينه زوينه زوينه، واحد اللذه رائعه. عافاكم، جربوه ما تبخلوش على وليداتكم والاحبه ديالكم وانفسكم، اللي مالا. فغادي نبدا هنايا نطحنو، نطلع الكريم ديالي، تنطحنو مزيان مزيان. صافي ها هو ساليت. المول ديالي درت له بلاستيكه، ننصحكم بان اي مول ديروا ليا الا السلوفان. انا البلاستيك جاني احسن من السلوفان، لان السلوفان تيبقى يتشرط، تيبقى يلصق، وهذا انا درت بلاستيك، ثقبته من الوسط وخرجته. وانا غادي ندير فيه الطبقه الاولى من الكلاص ديالي كيف ما تشوفوا. دابا غادي نطلع الشونتي اللي بقات ليا بكاس كبير من الحليب،
ها هو تشوفوه كاس كبير من الحليب غادي نطلع به. هاد الوصفه غادي تحتاجوا نص سيترو وربع ديال الحليب. فهنا كاس كبير من الحليب تقريبا نص سيترو قل الكاس غادي نطلعوا به داك الشونتي اللي بقات لينا. غادي نديرها دومي مونطي يعني ما نطلعهاش بزاف، غادي نخليها خفيفه باش غادي يجيني الكلاص خفيف. هنا غادي ندير الموز اللي هو جامد عندي، غادي ندير الشوكولا. عرفتي هاد الذوق البنات رائع عرفتي كل طبقه تتنسيك في طبقه. حنا تنعرفوا الكراميل والموز والشوكولا تيجي رائع. غادي نضيف واحد ملعقه كبيره من الحليب وغادي نطحنو. عاد غادي ندير لاموس ديال عاد غادي ندير هذاك لاكريم اللي طلعته. على بركه الله نطحن بعدا كاين هذا الخليط معلقه ديال الحليب اللي درت في هذاك البنان الجامد، بنانه وحده مع واحد 4 شكلاطات او 3 مع الكريم كراميل اللي طيبته معاكم وصفيتو. لا تصفيوه الا ما بغيتوش تصفيو لان غادي الطحن غادي يرجع كيف ما هو. ها انا دابا ضفت لاموس ديالي او كريم شونتيي اللي هو خفيف، شتيو كيف خفيف، وغادي نطحنو. غادي نطحن كلشي. هاد اللذه جات رائعه يعني لذه الكراميل مع الشوكولا والموز يعني واحد المزيج رائع رائع جدا جدا. فنتمنى انكم من كل قلبي انكم تجربوا هذا الكلاص الجميل جدا تفرحوا به وليداتكم. ها هو كيف ما تشوفوا انا يعني فرحني بزاف هذا الكلاص لذيذ لذيذ جدا. كيف ما تشوفوا لا تكستور ديالو هو هذا القوام، خاصو يكون خفيف ما يكونش طالع، لان الا كان طالع ما غادي يجي لكم جامد بزاف. غادي نضيفوا على الطبقه الاولى اللي كنت خشيتها في الفريغو شويه، واصلا حيت كله بحال هكايا ما غادي يجيو يبقاو الطبقات باينين. فشوفوا ديك الطريفات ديال الشوكولا جميله جدا. ودابا اللي متبقى ليا ذوبت الشوكولا اللي بقى وزدت عليه واحد المقيطه ديال الكريم باش يذوب ليا مزيان. صافي ذوبت الشوكولا وغادي نخلطو مزيان وغادي نقطع فيه اوريو. هي 3 حبات اوريو غادي نفرتوهم فيه تيجي واحد واحد القرمشه، تعطي واحد القرمشه واحد لذه جميله الكلاص ديالي. فها هو كيف ما تشوفوا غادي نزيدو وما تبقى غادي نزوق به بوغ ديكوري. هانتوما كيف ما تشوفوا البنات غادي نزيد الطبقه الثالثه وهي طبقه الشوكولاته محبوبه الجماهير. الطبقه حتى هي جات رائعه جدا البنات. كل طبقه غادي تغمسوا بها الملعقه ديالكم وغادي ديروها في الفم ديالكم. غادي تكون واحد قنبله من النكهات، قنبله البنات من النكهات، واحد اكسبلوزيسيون ديغو. عرفتي يعني لذيذ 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 واحد الدرجه يعني سبحان الله. جربوه ما تبخلوش على هاد يعني جميل جدا واقتصادي البنات. ما فتش 20 درهم 20 درهم كفاتني باش نصايب كلاص رائع. وهذا البنات نزوق فيه بكل حب وبكل فن. يعني تفنوا لوليداتكم او اي واحد تحبوه. الضيوف حنا كرم، حنا المغرب كريم في كله، في العطاء في الفن ديالو في الطبخ ديالو يعني كلشي تنعرفوا ليه ما شاء الله. والله يخلينا ديما هكا ويخلي لنا بلادنا. كيف ما تشوفوا غادي نزوق الاوريو ديالي وزوقت لي فخوي ديالي اللي درتهم في الكلاص ديالي. روعه البنات ما شاء الله. تاج جميل جدا. فنتمنىكم تجربوه. غادي نذوقوه بالكراميل هكذا جميل جدا رائع. بكل صراحه غادي ندير واحد صوص بلونش بالشوكولا بيضاء درتها يعني رائع بالصحه والراحه. وتمنىكم ينال اعجابكم وتفرحوا به وليداتكم وحبابكم. فبالصحه والراحه. شوفوا البنات غادي نقطعوه. شوفوا البنات تتقطع بسهوله يعني زوين بزاف. شوفوا واحد الطبقه اللي خسر ما صورتهاش لكم، طبقه ديال شوفوا اللي اوريو الشوكولاته الطراف يعني. شوفوا البنات تتقطع بكل سهوله. جميل جدا جميل. شكرا يعني شكرا لانكم تتشاركوني فرحاتي، شكرا تشاركوني وصفاتي. يعني هاد الوصفات هذه انا بكل حب تنديرها لكم. الى اللقاء، ما نطولش عليكم. الى اللقاء والى الملتقى ان شاء الله في وصفه جديده مع شيماء عمران. وصفه جميله اقتصاديه وشهيه.